أعلنت بصوتي وبكيت وعلى التوبة ناويت وسألت الله وبديت في مظلت التاقوت. أنا قلت في رجائي إن الله ملجائي ويغفر لي خطاياي في مظلت التاقوت. بطرس واقف عالبر سالته جارية الأبواب فبكى أيضا وتاب في مظلت التاقوت. بعد التوبة والندم وكمل رجاؤه بالعشام قد قام وخدم في مظلت التاقوت. تقرب أبرام وصلى أيضا وصام وترك فتى أرام في مظلت التاقوت. تخاصم لوط وبرام حين كسرات الإنعام وقسموا أرض الشام في مظلت التاقوت. جاء أيضا ملكا وأضافوا ملء إسنان وصلوا بين الإخوان في مظلت التاقوت. جاء ملك البشارة إلى العذراء المختارة وأعطاها الأمارة في مظلت التاقوت. أبا المريم قد كان عند ملء الأزمان امتلأت نعمة وإيمان في مظلت التاقوت. حل الكلمة من السماء والحق أشرق ونما وفيها أحشاها تلأما في مظلت التاقوت. خبر أدهش العقول ومن يقدر أن يقول حبلى وهي بتول في مظلت التاقوت. خروج منذ الأزل جاء لي هذا الحبال يتهلل كالحمال في مظلت التاقوت. دخل في جحفتا وتجسد ابن الإله جسد خبز الحياة في مظلت التاقوت. ذخيرة في قلب الكتاب وصفها ابن الآب التوبة قبل الحساب في مظلت التاقوت. رحب بقلب حسيس قبلت إليها الجواسيس فقبلها يشوع القديس في مظلت التاقوت. رعوز في أرض مؤاب صنعت كل الصواب عنها قال الكتاب في مظلت التاقوت. زرعا من أرض بعيد كرمة وطرحت عنائد بعاز أيضا وعبيد في مظلت التاقوت. زكريا نظر بالعين منارة وزيتون رسام الشريعتين في مظلت التاقوت. سألت أنا الآباء قالوا لي ببساطة عن محل العبادة في مظلت التاقوت. صدق المزمور وقال صبيون ذات الجمال جوانب في مظلت التاقوت. شمالا قد دعيته وشعبك جعلته وبطعامك قد علته في مظلت التاقوت. شفيت كل عليل وفي فندق
التعليل بناعم ما نوئيل في مظلة الداؤوت صموئيل آخر القضاة دخل هيكل مربى وقدم ذبيحة لله في مظلة الداؤوت صاح اليوم المديح في قبة التسبيح هي بيعة المسيح في مظلة الداؤوت ضعفت في وقت البطل وزماني قد عطل ودمعي قد هطل في مظلة الداؤوت ضناني هو قلبي وسألت أنا ربي اللهم امحي ذنبي في مظلة الداؤوت طبيب النفوس ألم ترس الجلوس وطرد حكم الناموس في مظلة الداؤوت طبيب طبع الإنعام صنع بعدل وإحكام وطرد بعد الحمام في مظلة الداؤوت ظهر جملة مرات رئيس جند السماوات سبحته طغمات في مظلة الداؤوت ظهر جندي بسلاح ومنطقي وشاه فنظروا يشع وارتاح في مظلة الداؤوت عرفوا النبي في الجلجل وتقدم نحوه وسأل فرد عليه السؤال في مظلة الداؤوت عجيب في ذاته عرفوا منوحه وامرأته حين صعد لسماته في مظلة الداؤوت جبا يعقوب برضا وكان الله معاه وملاكه قد هدى في مظلة الداؤوت غاب من عند الأب وقابل كل الأتعاب ونظر السلم والباب في مظلة الداؤوت فسر كل الكتاب مريم هي الباب والسلم وكرسي الآب في مظلة الداؤوت فتح بئر في البرية مثل المعمودية سقى غنم الرعية في مظلة الداؤوت قلب كل النصوص نهر وسط الفردوس صار أربعة رؤوس في مظلة الداؤوت قال هذا موسى البر وذكر بين الأصفار الأربعة الأنهار في مظلة الداؤوت كلم يسوع البر الرسول مد العشر بجمع كل الأبكار في مظلة الداؤوت كمل النص والتفسير نهر مصر الكبير مرقص البشير في مظلة الداؤوت لقاة المزبار الثالث في الأنهار ينشد الأخبار في مظلة الداؤوت لقاة التلميذ وطبيب طبيب الشعب الغريب لسانه عطر وطيب في مظلة الداؤوت مضى يوحنا القديس وألف أبو غلامسيس برغاموس وسردوس في مظلة
ارتفع فوق الأنهار وكشف كل الأسرار. في مظلة داود نظر هذا القديس، الملك في القصبة يقيس هيكل التقديس. في مظلة داود نظر المدينة بحجاب ولها اتناشر باب وملايكة وقوف حجاب. في مظلة داود هذا العدد المنصوب على أبوابها مكتوب أسقاط أولاد يعقوب. في مظلة أصبح ابنات صهيون الآباء الحواريون. في مظلة داود وصفوا صلاة المزامير قدام سر التدبير الاثنى عشر خبير. في مظلة داود وضع هذا النادي حلقهم عبد المسيح يقدم صلاة وتسبيح. في مظلة داود لأني سألت الباري أنا المحري أوي لكي يمحي أوزاري. في مظلة داود يعقوب اشترى البيعة، يسوع اشترى البيعة، ولدتنا الوديعة. في مظلة داود يا يسوع أنت معنا وفي يمينك تجمعنا في بيعة مجمعنا. في مظلة داود